أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الطور مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مستور في رك منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسر الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في حوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون إن المتقين في جنة ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم وقاهم ربهم عذاب الجحيم كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون متكئين على سرر مصفوفة. یہ تا جو ہوتی ہے یا ہا کچھ بھی ہوتا ہے اس کے آگے تا ہو نہ ہو کچھ بھی ہو تو یہ جب یہاں پہ وقف کریں گے تو یہاں پہ یہ ہا میں چینج ہوتا ہے. مصفوفہ زوجنہم بحور عین والذین آمنوا واتبعتهم ذریاتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين أمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إن كنا من قبل ندعو إنه هو البر الرحيم فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون قل
يتربص فإني معكم من المتربصين أم تأمرهم أحلامهم بهذا أمر قوم طاغون أم يقولون تفضل بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أمرهم المسيطرين أم ربك أم هم المسيطرين أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين أم له البنات ولكم البنون